السلام عليكم خوتنا مشاهدين، لاباس كي بقيتو كدير من الصحه؟ لاباس عليكم؟ صحيحه كلشي مزيان الحمد لله. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف واحسن الاحوال. جيت اليوم نقدم معكم مركز الحامض او الليمون. المهم كنحتاجو في هذا المركز، انا خديت 3 كيلو نتاع الليمون بعد ما غسلته ونشفته مزيان ووجدته، وكيلو ونص نتاع سكر سنيده. المهم كناخذوا هذا الليمون وكنجيبوا حكاكه تكون بحال هكا، يكون هذا الراس رقيق، وتنحكوه مزيان. ناخذوا واحد الاناء اخر، ومن كنفضل يكون دجاج لحقاش الالومنيوم او البلاستيك او لا تيكون فعال، يعني كيطلق سميتو واحد الماده ماشي هذيك. من الاحسن يكون دجاج لحقاش هذا المركز يعني كيمص. من الاحسن نحكوه في شي حاجه تكون تاع الدجاج، ما نديروش في بلاستيك اولا في الومنيوم. المهم على بركه الله غادي نبداو. ناخذوا حكاكه بحال هكايا، نحكو بالجهه الرقيقه، نجيبوا هذا الحامض ديالنا نحكو القشره هكا، ونستمروا هكا حتى نساليو الكميه كاع اللي عندنا. وحنا تنحكو نحاولوا ما نوصلوش لهذيك القشره البيضاء، لحقاش الا وصلنا ديك القشره البيضاء كتعطينا المروره. نحاولوا ما نوصلوش للقشره البيضاء كاع، يلا نحكو غير هاد القشره الصفراء. المهم ونستمروا هكا حتى نساليو الكميه كاع اللي عندنا ان شاء الله. ومن بعد ملي كيحكو تنحكو تيكون على هذا الشكل هذا، كيكون على هذا الشكل هذا، كنخليه على جنب. وكان هذا الحامض اللي حكيتو تيكون بحال هكايا، كنجيب العصاره وكنعصرو. كنعصرو كنستمر حتى كنسالي كاع الكميه اللي عندي، لحقاش انا كان هكا هادشي كيشد الوقت. اللهم تنعصرو نساليو ونوريكم الكميه اللي خرج لي نتاع العصير ونكملوا الطريقه. ومن بعد حيت عصرت كاع هذاك الحامض اللي عندي خرج لي هاد الكميه هذه، غادي نحطو هنايا. وغادي نجيب هاد القشور نتاع الليمون نتاع الحامض الليمون، وغادي ندير عليه هاد كيلو ونص نتاع سنيده اللي عندي، وغادي نبقى ندير لهم هكا حتى ندخل هاد القشور، ندخل فيها هاد السنيده كلها بحال كنرمل القشور هكايا مزيان حتى يدخلوا مزيان، حتى كنحسوا بهم هذاك القشور هذاك. المهم هذيك الجلده نتاع الحامض شربات ليا بحال دارت ليا مع داك السنيده، دخلات فيها مزيان. كندخلوها فيها بحال هكايا، بحال ندخلوا هذاك القشره د الحامض فداك السنيده مزيان حتى كيدخلوا في بعضياتهم حتى كينسجموا مع بعضياتهم مزيان هكا. كنبسبسو بحال كنبسبسو الحرشه، السميده د الحرشه، كنبقاو نبسبسوها مزيان هكا حتى كتدخل في بعضياتها، حتى كتحس بهذيك الجلده شربات هذاك سنيده اولا سنيده انسجمت مع داك الجلده نتاع الحامض هكايا مزيان.
ومن كنوجدوها تنبقاو نديرو بها العصائر في رمضان. سيدنا رمضان الله يدخلو علينا بالصحه والرزق والسلامه يا ربي، ووصلنا ليه مسلمين والعباده ان شاء الله يا ربي. بحال هكايا. وكنجيبو هاد عصير الليمون اولا العصير الحامض وتنخويو بحال هكا. خلاص انا راه ما خليت لا عظم لا والو، حيدت كلشي. كنجيب شي معلقه بحال هكا وتنبقى نخلطها. كنخلطو هكايا مزيان حتى كينسجم هادشي مع بعضياتو مزيان. المهم كنبقى مره تنحرك هكا باش هذيك السنيده اللي كتلصق ليا اللي كتهبط ليا القاع نحرك هكا مره باش تطلق، باش ما تبقاش مكتله لتحت. المهم وكنغطيه بالسلوفان ونخليه حتى لغد ليه. المهم خصو 24 ساعه يجلس حتى لغد ليه. عاد كنصفيه ونديرو في المجمد، ندير له السلوفان ونخليه حتى الغدا ان شاء الله. وعاد المهم الا صغبتوه في الليل كتخليوه حتى لغد ليه ان شاء الله هكايا في العشيه، وعاد تحيدوه. ولا صغبتوه في العشيه حتى لغد ليه عاوتاني في الصباح عاد كتحيدوه. المهم خصو يجلس 24 ساعه. المهم كنخليوه هكايا على جنب. وهاد القشور هاد القشور اللي بقاو لنا نتاع الحامض ما كنلوحوهمش، كنديروهم في الفريغو حتى كيبدا يسخن الحال، وكنشدوهم وكنقطعوهم ونديرو يطرد الماء وندوزوهم مونيكس نطحنوهم، وناخدو قيمه 4 دراهم نتاع القرنفل وندقوها ونديروها معاهم ونديروه معطر للجو. ما تيخليش كاع الحشرات الصيفيه كدور بحال شنيوله الدبان داكشي كله ما تيبقاش. هذا راه زوين معطر للجو رائع. وعاد اللي بغى يخليه في الثلاجه يغسل به الدجاج، الغسيل بتاع الدجاج راه رائع. المهم حتى حاجه ما كتضيع حنايا خصنا. المهم حتى حاجه ما تضيع لنا. المهم غدا ان شاء الله منين نوجدوا المركز نساليه ونتلاقاو. ومنين دازت 24 ساعه هذا كيولي ثقيل هكايا. تنحركو مزيان. كنجيبو واحد طحال كنجيب الطحال بحال هكا ومن بعد حيت كنطحنوه مزيان كنشوف واش طحن مزيان عاد كنصفيوه. كنجيب الصفاي وكنبقى نصفي بحال هكايا. كندوز هكايا سميتو كيبقى يتصفى. كنبقى هكا حتى كيسالي هذيك القشره اللي كتبقى لنا. كنحتفظ بها من بعد حتى كنولي ندير بها كيكه ولا ندير بها شي طاطا بارده ولا. المهم كتحتاج بزاف د الحوايج.
هذا هو المركز من بعد ما انتهينا من التصفيه ديالو. كيجي على هذا الشكل هذا، راه كيجي خاتر. المهم كنديروه في المجمد او لا في الثلاجه المبرد، وكنديروه راه ما كيقصحش، راه كيبقى مرمل، يعني ما كيقصحش بحال الثلج، كيبقى مرمل. ومهم كنديروه في جميع الديسير، يعني اي ديسير عندنا بغينا نديرو كناخذوا واحد الكميه، المهم على حسب كل والجهد ديالو. بالنسبه لي انا كناخذ واحد كاس د العنبه كنعمرو بقياس كاس د العنبه، وكنديرو في طرونس د الماء، وكندير معاه الديسير اللي بغيت، وخلاص السكر على حسب الذوق. المهم اللي كيبغي الحلاوه راه كيزيد السكر، اللي ما كيبغيش الحلاوه كيكتفي غير بالسكر اللي عندنا في المركز. هذيك هي القشره. من بعد ما صفينا داكشي كتجي على هذا الشكل. كنديروها في الكيكات، نديروها في لي طاخط باردين، كنديروها. المهم حتى هي ما كتضيعش، كنخدموا بها زعما بزاف د الحوايج. المهم هذا هو المركز ديالنا، ونتمنى تجربوه، وراه كيجي زوين وغزال واقتصادي. واللي اول مره غيزور القناه ديالي ما ينساش يشترك عندي ويفعل لي الجرس ودير لي ابوني ويكتب لي شي كومونتير زوين. واللي مشترك معايا ما ينسانيش من التشجيع، وما ينسانيش من لي كومونتير والجيم. وشكرا للجميع.